من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ما شاء الله. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع بيض الله وجهك. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا حياك الله وبياك. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض